الحرية ومخلقنا نعيش بفن ومخلقنا نعيش بفن خلقنا نعيش بحرية. 3 أشهر في بيروت 3 أشهر في بيروت خوفناهم ما خفنا و8 أشهر في الحصار و8 أشهر في الحصار وصامت شعبية الجبار وصامت شعبية الجبار وصامت شعبية الجبار. والله لنزل دولية على الضفة الغربية وارفع علم الحرية وارفع علم الحرية وارفع علم الحرية.